لنفترض هسه احنا لنفترض انه احنا قاعدين بمجمع. المجمع مقسمينه الى احياء. حلو. احمد ودوخي وكاظم. احمد حي 3. اني حي 2، انت شنو؟ حيوان. صحيح؟ اي، هو حيوان. يعني هسه نقول اذا نعيد مثلا، نجي من البدايه، انت شنو؟ انت شنو؟ حيوان، شو؟ انا حي 2. انا حي 3. يعني هم مقسمينه هيك. هو عيد. قسم. عيد، انت شنو؟ انا حي 3. حي 3، حي 2 شنو؟ حيوان. هو حيواني. إيه؟ اي والله. يعني فد قسمه، يعني مسافة بيناتهن هن. والله. إيه. انا اقول لو يشيلون هو احسن. ثلاث طوابق، حلو؟ لا، بنايات. اي، ثلاث بيت هو. شلون؟ حيوان. اي هيك اي. هو حيوان. هو حيوان. انت حي 2. انتو؟ انا حي 3. حي 3. بس هو اكو أنا بعد. نفس الشيء. اكو حي 4، 5، 6. لا. اي، بس انت بس وين؟ كل من ينطبق عليه. كل من هسه مثلا احمد. ايه، انا لين طويل. اي، حيوان انت. حيوان انا. حيوان. إيه. شنو؟